بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكم مجددا. نحاول إن شاء الله إتمام سلسلة صح مفاهيم حول الأرض الكروية والأرض المسطحة. أرجو على القناة بارك الله فيكم فيها كل جديد، كل المواضيع الشائكة المثيرة للجدل عبر النت فيما يخص سطحية الأرض كقرص مسطح أو كروية الأرض. الفرق بين الأرض الكروية والأرض المسطحة، هل الأرض الكروية يمكن أن تكون أرض مسطحة؟ تكلمنا أيضا عن الرحلات المباشرة من الجهة الشرقية عبر المحيط الهادي دون المرور بأي بلد، يعني من أقصى طرف المعمورة اليابان إلى أقصى طرف المعمورة الأخرى يعني غربا أي الولايات المتحدة الأمريكية. سفريات مباشرة تبين لنا حقيقة متجلية، وهي فكرة التواصل بين القارات التي يعيشه العالم. نرجع اليوم يا جماعة إلى موضوع شائك ومثير للجدل، حيث مفتي أصحاب الفكر المسطحي يخرجون بخرجات عجيبة وغريبة. آخر الخرجات التي رأيتها عبر النت فيديو عبر قناة الله أعلم مصرية لأخت باحثة تدعي وتقول أن النظام الشمسي غير موجود للبتة، يعني أقصت كل الحقائق العلمية المتجلية يا جماعة، والتي يمكن التأكد منها ببساطة بواسطة علم الفلك. وضعتها عن جانب وقالت أن الكواكب مجرد زينة مثل الشمس، مجرد زينة في السماء، وأنها درست عن الشمس والقمر الكثير والكثير ولم تجد شيئا يذكر. واستدلت بآية الشمس، وذكرت أيضا آية التي تتكلم عن الظل، راح نرجع لها لاحقا إن شاء الله. سبحان الله، وكأنها لم تقرأ قوله عز وجل في الكثير من الآيات في القرآن الكريم عن النظام الكوني وسباحة الكل في فلك. يعني ذكر القمر والشمس مرارا وتكرارا، وكانت دوما الشمس سابقة للقمر في الذكر في مسألة التسخير الوظيفي، حيث سخر العلي القدير الشمس والقمر والنجوم أيضا سخرت للأرض. النجوم ليست فقط زينة كما يدعي هؤلاء، زين السماء الدنيا، بل سخرت أيضا. ارجعوا القرآن الكريم بارك الله فيكم في آية العظيمة، مثلا في سورة النحل الآية 12 على سبيل المثال والحصر. العلي القدير يقول بفهم الآية باش ما نحرفوهاش: وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم وسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. لاحظوا يا جماعة أن التسخير الوظيفي، ذكرنا الشمس والقمر وكذلك النجوم. في الشمس سخرت مثلها مثل القمر الأرض، وذكرت في سورة النحل مقرونة بعدة نعم مذكورة بنعمة الخيل والبغال وأمور كثيرة من وسائل الزنا، فهي نعمة من نعم العلي القدير. والتسخير الوظيفي يا جماعة هو إقران الشيء للعمل وظيفيا مع الشيء، يعني الشمس تعمل وظيفيا مع الأرض، تسخر للأرض. فلو تغيب الشمس أو تذهب، لا كيف يكون حال الأرض؟ طبعا ستندثر الحياة من الأرض. فإذا التسخير الوظيفي وإقران الشيء عمليا يعمل وظيفيا مع الشيء المسخر له. ذكرت الشمس يا جماعة، إعجاز من العلي القدير في عدة آيات، والكثير وجل الآيات تقريبا أن الشمس سبقت القمر في التسخير الوظيفي، لأن حقيقة تسخير الشمس وظيفيا أكبر بكثير من تسخير القمر. والآية الوحيدة تقريبا التي ذكر فيها القمر سابقا الشمس، حيث ذكر العلي القدير موقع الشمس والقمر في السماوات السبع، حيث سبق القمر في الترتيب الشمس. وإعجاز أيضا من العلي القدير، حيث أن القمر حقيقة أقرب إلى الأرض من الشمس. أرجو القرآن الكريم تدبروا فيه، فالكثير والكثير من الآيات الكريمة تتكلم عن سباحة الكل في فلك، وأن الشمس لا يمكن لها أن تدرك القمر والعكس، يعني وكل في فلك يسبحون. الكل في فلك يسبح. في السباحة كما ذكرناها سابقا يا جماعة في القرآن الكريم، يسبح الشيء لغويا يعني يجري ويدور حسب العلم الحديث والإثبات العلمية الحديثة، أن الكل يسبح في فلك يعني يجري ويدور إلى مستقر، يعني إلى وجهة معينة. حيث حسب التصوير، مثلا تصوير التلسكوب هابل ذكرناه أحد الأقمار الاصطناعية اللي راه حامل تلسكوب هابل، ويرى يا جماعة من الأرض بالعين المجردة عبر أيام، يعني عبر مدارات، يعني استنادا إلى برامج الإرشاد الفلكي. منذ 2008 تقريبا تم تصوير متواصل، وحيث قاموا بتركيب فيلم يعني قصير الحركة، حيث بان الكل يسبح في فلك في حركة إهليجية.
دورانية جد معقدة، يعني الالتفاف عبارة عن جريان ودوران، هي سباحة، وصف بلاغي. في الأرض مثلا تسبح في الدوران جزء بسيط من حركة معقدة من الأرض. الأرض تعمل أكثر من حركة يا جماعة في السماء، مثلها مثل القمر وسائر الكواكب، الكل يسبح في فلك بإقرار من القرآن الكريم. ويأتي هؤلاء ببساطة يقصي كل هذه الحقائق العلمية التي أثبتها العلم الحديث، ويقولون الكواكب مجرد زينة في السماء. سبحان الله. حقيقة الأمر نرى النجوم في السماء كزينة، صح، جماليا هي تعطي روق نقل السماء، لكن وظيفيا هناك الكثير من الوظائف، حيث سخر العلي القدير بالشمس والقمر والنجوم كل مسخرات بأمره. ارجعوا الآية مثلا سورة الأعراف الآية 54، نفس الشيء مذكور التسخير الوظيفي. يا جماعة لنكون منطقيين، كيف نقصي كل هذه الحقائق العلمية؟ سبيل المثال لا الحصر، الخسوفات والكسوفات تتم بحسابات فلكية رياضية فيزيائية جد دقيقة، وهي يا جماعة حسابات مسبقة. يعني الإنسان بإمكانه استنادا إلى حركة الأجرام، حركة الكواكب، أن يتم حساب الكسوفات والخسوفات المستقبلية. سبحان الله. يعني بروزنامة حتى كسوف وكسوفات وخسوفات حتى 2050 يا جماعة ستحدث إن شاء الله بدقة متناهية. أكبر دليل قاطع كسوف شمس 2017 وخسوف قمر 2018 الذي تم حسابه منذ سنوات مضت، وهذا دليل قاطع يا جماعة على دقة الحسابات الفلكية، أن العلم لا يدجل، وأن كل شيء مبني على نظام شمسي متوازن. العلي القدير حين خلق هذا النظام الشمسي خلقه بتوازن لحكمة من العلي القدير، حيث أن حركة الشمس في المقدمة تعمل تقريبا حركة جيبية مستقيمة متجهة للأمام، ويقولون أنها بالطبع راهي تجر معها كل المجموعة الشمسية، وهي أصلا مجرورة من طرف نجم عظيم. يعني الكون في اتزان، هناك حقول كهرومغناطيسية ذكرناها سابقا، حقول جاذبية يا جماعة. كل شيء كبير وضخم عنده يولد حقول كهرومغناطيسية تجلب إليه أشياء، هكذا يتحكم فيها. الشيء الكبير يتحكم في الشيء الصغير، هكذا يدور القمر عبر ساطل في الأرض مثلا بسرعته المدارية كما ذكرنا في الفيديوهات السابقة، هي التي توجه بالسرعة المدارية تاعها في الدوران تاعها، توجه حركة القمر. والأقمار الصناعية حقيقة متجلية. يرجعوا الفيديوهات السابقة تطرقنا بإسهاب ودلائل علمية يا جماعة عن هذا الأمر. إذا كل شيء راه في هذا الكون يا جماعة بتوازن. الشمس راهي تنطلق إلى الأمام جرة، الكل يدور في حركة إهليجية، وحيث هذه الحركة عبارة عن حركة مدروسة ومضبوطة بضوابط فيزيائية وبحسابات رياضية وفلكية. رجعوا لعلم الفلك، تبحروا مثلا بالتلسكوبات، سوف ترون العجائب يا جماعة. أنه مثلا الكواكب والإشعاع نتاعها كيف تتغير إشعاعات الكواكب. مثلا مر علينا كوكب المريخ في هذه الأيام بإشعاع قوي جدا. لماذا؟ لأنه اقترب من الأرض. مثال آخر يا جماعة بالنسبة لعلم الفلك وشهادته المعمورة، وهو اقتران كوكب عطارد بقرص الشمس، حيث أن كوكب عطارد يا جماعة بعيد جدا عن الأرض، يرى بتسخير تلسكوبات قوية جدا، يعني راح يكون تكبير تقريبا 100 مرة. هذه الظاهرة الفلكية النادرة التي شهدتها المعمورة يا جماعة تبين أن كوكب عطارد مقارنة بقرص الشمس يمثل تقريبا حبة حمص. ولكن العجيب الغريب يا جماعة في أقوال أصحاب الفكر المسطح أن الشمس صغيرة وقريبة، يعني حوالي تقريبا 5000 كيلومتر كما يدعون. فكيف، سؤال بالله عليكم، يعني كيف تسخير تلسكوب قوي جدا لفك شفرة كوكب عطارد، وفي الأخير نرى كوكب عطارد يا جماعة في الاقتران أمام قرص الشمس. يعني كوكب عطارد يسبق قرص الشمس. هم يقولون أن تصوير الشمس بالتلسكوبات هو بمجرد خرافة وأكاذيب، يعني الحمم اللي تقذفها والشكل المهيب والعجيب يا جماعة، ونوحد به العلي القدير في خلق وعظمة السماء. أن الشمس عبارة عن نجم عظيم. هم يقولوا هذه الشمس مجرد أكاذيب، هي راهي صغيرة. لكن الغريب كيف يرى كوكب عطارد اللي لا بد من تسخير تلسكوب قوي جدا لفك شفرته، لأنه يرى بالعين مجرد عبارة عن نجم ساطع هكذا، وبضبط الكاميرا والتلسكوب وكذا بأمور سرعة الغالق وأمور يعرفها المتمرسون في الميدان،
نرى كوكب عطارد كروي هكذا دائري، سبحان الله، يتقدم الشمس. هذا أكبر دليل قاطع يا جماعة على أن الشمس كبيرة وعظيمة وبعيدة كل البعد عن الأرض، فلو كانت قريبة كما يتصور هؤلاء لحجبت كوكب عطارد، يعني هي التي ترى في الأمام. في الاقتران كوكب عطارد راح يكون وراها، يستحيل لكوكب عطارد الذي لابد من تسخير تلسكوب قوي جدا لرؤيته كيف يرى سبحان الله متقدما لا يقبله عقل عاقل. النظام الشمسي يا جماعة حقيقة متجلية ترى بالتلسكوبات حركة الكواكب، حتى أننا بالتلسكوبات يا جماعة قوية يمكن رؤية أقمار كوكب المشتري الأربعة، سبحان الله. يعني يمكن أن نتبحر في أدق تفاصيل بعض الأجرام والكواكب والحركة تاع الجد معقدة والتي تتغير يا جماعة طول الظهر، يعني تتغير، ليست حركة روتينية كما ذكرنا سابقا. الأخت هذه في الشرح نتاعها تقصي منظومة وحقيقة متجلية وهي النظام الشمسي. بماذا؟ استنادا إلى منظر رؤية بسيطة، تفسير بسيط وسطحي لآية عظيمة من القرآن الكريم. يعني الشمس بالمفهوم نتاعها غير مسؤولة عن النهار. كيف؟ سبحان الله. الحقائق العلمية يا جماعة بانت بعد النفوذ من جزء من أقطار السماوات والأرض، يعني جزء، أقول من أقطار السماوات. الآن من محطة الفضاء الدولية نرى طبقة النهر واضحة الوضوح العيان، يعني هي طبقة رقيقة كجلد الخروف، هذيك الطبقة. ثم تأتي بعدها الظلمة، يعني الظلمة يعني الليل يغشى الشمس، الليل بالمفهوم، أي أن الشمس ترى داخل هذه الطبقة من الأرض بانعكاس الضوء بالطبع في طبقات الغلاف الجوي. ترى الشمس متجلية بالمنظر الجميل نتاعها والقوي والساطع من الأرض، يعني السماء الزرقاء والشمس ساطعة لا يمكن أن نركز عليها بتاتا. لكن هذه الحقيقة يا جماعة لا يمكن رؤيتها من محطة الفضاء الدولية مثلا على سبيل المثال ولا الحصر. ترى الشمس هكذا بمنظر آخر، حيث يسود عليها تغشاها الظلمة، يعني السواد، الليل يغشي الشمس. هذه حقيقة علمية متجلية يا جماعة. إذا النهار هو طبقة النهار، هي خلقة من الله، هي طبقة رقيقة من الغلاف الجوي بتركيبة خاصة تجعل الشمس تجلى عبر هذه الطبقة. هذا هو التفسير السليم لكيف للنهار، يعني طبقة النهار أن تجلي وتوضح الشمس يعني بالرؤية الساطعة نتاعها. ثم تستند إلى آية أخرى يا جماعة وتفسرها بتفسير جد بسيط صدقوني وسطحي، وتستدل مثلا في سورة الفرقان الآية 45. ما نذكر الآية إن شاء الله وما نحرفوهاش بالمفهوم نتاعها. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. التفسير نتاعها يا جماعة والتدبر نتاعها أنا أراه جد سطحي بالمفهوم. أنها قالت بالمفهوم كيف الشمس دليل على الظل، يعني الظل خلقة في حد ذاته، يعني الظل موجود أصلا والشمس ظهور الشمس يبان لنا الظل. أول حاجة لازم يا جماعة قبل التدبر لابد من التركيز جيدا أثناء التدبر. العلي القدير في هذه الآية العظيمة ذكر حركة الظل. لو نركز يا جماعة الآية العظيمة، مد الظل أو جعله ساكنا يعبر عن حركة، يعني المد والسكون عبارة، المد هو عكس السكون يعني حركة. الآن مضمون الآية العظيم يتكلم عن حركة ولا يتكلم عن ظل في حد ذاته، يعني وجود خلقة ظل، يعني حركة الظل. ربي سبحانه بقدرته جعل الظل، هذا الظل ممدود بالطبع وبقدرته يمكن أن يجعل هذا الظل ساكن، يعني لا يبرح مكانه. ثم الشيء العجيب أنه ذكر أن الشمس جعلت كدليل فقط على الظل، لأنه لو ندرس من المنظور الحقيقي يا جماعة، المنظور السليم، الآن نرانا نتكلم على حركة. هل حقيقة الظل يا جماعة الظل الموجود على الأرض الذي نشاهده؟ أنا بحكم الاختصاص تاعي يا جماعة هندسة معمارية درست كثيرا عن الظلال وأنواع الظلال الحقيقية والظلال المسقطة، وأرونق المشهد يا جماعة يكون بالظلال. يعني أي مشهد اللي تخون الظلال يفقد يعني الجماليات نتاعو. الظل يعطي رونقا رائعا للمشاهد، يعني في مجال الإظهار المعماري.
الظل يا جماعة هو حيز يسببه جسم ما، يعني هذاك الجسم لما يحجب أشعة الشمس مثلا أو أي مصدر ضوئي. لو نكون مثلا يا جماعة في غرفة مظلمة، ثم نسلطوا مصدر إضاءة مثلا مصباح، نشعلوا مصباح في غرفة مظلمة، المصباح راه ينشر الضوء. هناك جسم مثلا لو يكون هذاك الجسم هو شفاف، لو يكون الجسم هذاك عاتم، إذا راح يحجب جزء من الضوء، يكون عبارة عن معيق المرور الضوء عبر هذا الجسم، فيشكل فراغ من ورائه، هو عكس الضوء بالطبع، فهو عبارة عن ظلمة، يعني فراغ سطح ما، نتيجة حجب أشعة الشمس التي لم تستطع المرور عبر هذا الجسم. هذا هو الظل بالمفهوم. هناك مثلا ظل عبر جسم شفاف يكون خفيف تماما، أما الظل عبر جسم قاتم يعني جسم غير شفاف فالظل يكون ظل قاتم جدا. هكذا حال الأرض تلقي ظلالا في الفضاء، يعني عبر حيز، وهذاك الظلال يا جماعة، هذيك الظلال هي التي مثلا تفسر بها ظاهرة خسوف القمر، حيث أن نرى القمر شكل قوس عفوا، هو عبارة عن ظل الأرض على القمر، لأن ظل الأرض عنده مجال فقط، مجال محدود تنشر الأرض هذه الظلال. حيث مثلا ذكرنا سابقا حركة الأقمار، كيف يمكن رؤية الأقمار الصناعية وسر رؤية الأقمار، أن الأقمار لما تكون في ظل الأرض لا ترى بتاتا، لأنها ما راحش تلقى أشعة الشمس، إذا مهما يكون العدد تاع الهائل لا ترى، فهي ترى إلا في مرحلة الذروة وين تكون مقابلة لجهة الشمس. لو نرجع إلى الظل الناتج عن ضوء الشمس، لما هذه من البديهيات، لما تكون الشمس ساطعة راح تلقي ظلال على الأرض. بالنسبة للظلال هذو في الآية العظيمة نتكلم عن حركة المد والسكون، يعني حركة الظلال. هل تحرك الظلال ناتج عن الشمس؟ لا بتاتا، لأن الشمس في حد ذاتها علميا الشمس تجري لمستقر لها، الشمس راهي تتجه في مسار هكذا مستقيم. الكواكب والأجرام يا جماعة هي التي تدور وتلف، الأرض يا جماعة تدور على محورها المائل، فدوران الأرض على محور المائل هو الذي ينتج حركة الظلال. يعني بالمفهوم الشمس كدليل، هي دليل على وجود ظلال، لما تكون شمس راح توجد ظلال. الشيء الذي يحجب الشمس يكون يمثل منطقة ظلال، كالغمام بالنسبة لقوم إسرائيل في مرحلة التيه في الصحاري، جعل لهم ربي سبحانه رحمة منه، ظلل عليهم الغمام يعني الغيوم، لكي لا يتأثروا كثيرا بحر الشمس في مرحلة الظل، كالآية التي تتكلم عن قصة موسى عليه السلام، فهو آوى إلى الظل ليأخذ قسط من الراحة بعدما سقى بالطبع المرأتان البنتان هذوك، لما سقى لهما تعب، راح آوى إلى الظل، إلى منطقة محجوبة من ضوء الشمس استراح فيها. إذا فحركة الظلال يا جماعة، المد راح يكون هو المد بالنسبة للظلال من مرحلة تقريبا شروق الشمس، بعد طلوع الفجر إلى شروق الشمس راح تكون ظلال ممدودة وطويلة، وهذه أكبر دليل قاطع يا جماعة. أول حاجة على دوران الأرض، ثاني حاجة على بالطبع أنه الحقيقة المتجلية أن الشمس ليست الشمس هي التي تعمل قوس في السماء، ولكن ترى فقط للرأي، رؤية عين بشرية تعمل قوس، وهي في الحقيقة نتيجة دوران الأرض على محورها المائل. الأرض تدور على محور مائل 23.5 درجة، فترى الشمس تعمل قوس من الصباح إلى المساء. هذه حركة الظلال ليست متعلقة بتاتا بالشمس، وإنما الشمس عبارة عن دليل فقط، هي تبعث مصادر إضاءة تسقط بالطبع الظلال، لكن حركة في الآية تتكلم عن المد والسكون. حركة الظلال يا جماعة متعلقة بدوران الأرض على محورها المائل. القوس يا جماعة التي تعمله الشمس البادي للعين البشرية هكذا في السماء هو نتيجة دوران الأرض على محورها المائل. لو تغير محور دوران الأرض يعني يكون عمودي، تتغير الرؤى بتاتا. العلي القدير جعل هذا النظام الشمسي بتوازن، في حكمة بالغة منه. مثلا جعل الأرض تدور هكذا، الأرض تدور حول محورها المائل لحكمة بالغة، ليتعاقب الليل والنهار على المعمورة، يتغير المناخ. مثل القطب المتجمد الجنوبي تغطيه طبقة هائلة وسميكة من الثلوج.
إذا حركة الظلال يا جماعة تتحكم فيها حركة الأجرام، حركة بالمفهوم، وعلى الخاص حركة الأرض. فدوار الأرض على محورها المائل هو الذي يحرك هذه الظلال، فتكون صبيحة ممدودة، ثم في الظهيرة تقصر الظلال، ثم تفيء الشمس ناحية الغروب، فتمتد الظلال إلى جهة المغرب قبل غروب الشمس بقليل. الظلال تكون طويلة ثم تقصر ثم تطول مجددا. فمرحلة المد هي تقريبا هي مرحلة الصباح، وتفيء الشمس في المساء، فتطول أيضا الظلال. العلي القدير مادام هو اللي يتحكم في الكون هذا، وهو اللي يتحكم في الحركة، في دوران سباحة الكل في فلك، الكل يسبح في فلك. إذا إن شاء جعل هذه الظلال ممدودة، وإن شاء جعلها ساكنة، وإن شاء قبضها قبضا ولم يكن لها أصلا وجود. خلاص القول حركة الأجرام والنظام الشمسي هذا يا جماعة بيد العلي القدير، كل شيء بيده وتحت إمرته. لو نأخذ مثلا فرضية أن الأرض تدور بدورة متزامنة مع الشمس، لو كانت مثلا الشمس ليست بالعظم هذا وبالبعد هذا، تكون مش بعيدة بزاف من الأرض، فالأرض تدور حول نفسها بدورة متزامنة مع الشمس. يعني المدة اللي تقضيها مثلا الأرض تدور حول نفسها مثلا في يوم، وتدور حول الشمس في يوم، يعني نفس المدة اللي تقضيها الأرض حول نفسها هي نفس المدة التي تقضيها حول الشمس. وتكون مثلا الشمس هكذا ساطعة في الأفق في الأعالي، مثلا في الأعالي، وتكون الأرض بالطبع تدور على محور عمودي وليس مائل، فنرى حتما الشمس قابعة في السماء لا تبرح مكانها، وبذلك تكون الظلال المسقطة يا جماعة ساكنة. صدقوني، الظل ساكن لا يتحرك طول اليوم، يعني طول فترة النهار لا يتحرك الظل. لماذا؟ لأن الحركة اللي تدور بها الأرض هي نفس الحركة اللي تدور بها الشمس، فيرى الظل وكأنه ساكنا. هي نفس تقريبا قضية الأقمار الاصطناعية الموضوعة في المدار الجغرافي الثابت، حيث أنها توضع في دورة متزامنة مع الأرض، يعني انحراف 0.00416 درجة في الثانية. الفترة اللي يدور فيها القمر هي نفسها حول الأرض، هي نفسها الفترة التي تدور فيها الأرض حول نفسها. فبذلك يرى مثلا قمر الإرصاد الجوي أو قمر البث التلفزي هكذا بالتلسكوب قابعا في السماء، تقريبا لا يتحرك، يتأرجح إلا قليلا. وهذا التأرجح يا جماعة نتيجة دوران الأرض حول محورها المائل. فلو كانت الأرض تدور حول محور عمودي لكان يرى القمر يا جماعة ثابتا هكذا في السماء. إذا بقدرة العلي القدير هو اللي أدرى بحركة الأجرام وأدرى بنظام وتوازن هذا الفلك. فإن شاء جعل الظلال ساكنة، إن شاء جعلها ممدودة، وإن شاء قبضها قبضا، فكل شيء تحت إمرته. في الأخير أخيكم زد الدين يحييكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.